وها وها وها. ويلي ويلي، صبروا عليا بلاتي واحد الدقيقه، 1 minute. هادي يا وهادي في خاطر الناس ديال الباك. Hi guys، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في vlog جديد ديالي. اول حاجة غنبدا بها هي الناس ديال الباك. شوفوا، راكم حمرتوا ليا وجهي، كاع الناس اللي عندي في انستغرام، البنات والدراري اللي في الباك، تبارك الله عليهم، نجحوا، تبارك الله عليكم. شوفوا، غندير لكم فيديو خاص بكم، غندير فيديو خاص بالناس اللي نجحوا وفيديو خاص بالناس اللي ماشي نجحوا، اللي ما نجحوش، ما حالفهمش الحظ ولا استدراكيه ولا داكشي. Anyways، هذا vlog هذا ماشي على الناس ديال الباك، ولكن بغيت نستغل الفرصة ونبارك لكم، مبروك عليكم، كنشارك معكم الفرحه. الله يسهل عليكم. Profitez، شوفوا الناس اللي نجحوا دابا، profitez، سافروا، ارتاحوا، باش après عاوتاني غيبداو les concours، غتبداو عاوتاني تقلبوا على فين غتسجلوا داكشي، صافي. المهم، الناس اللي ما نجحوش ولا اللي ما حالفهمش الحظ ولا اللي عندهم استدراكيه ولا اللي سقطوا كاع، هذه راه ماشي نهاية العالم. Okay، it's okay، صافي، درتو جهدكم، درتو اللي عليكم، ما حالفكمش الحظ، ما نجحتوش، هذه ماشي نهاية العالم. حتى الوالدين، هادشي غنهضر عليه في الفيديو خاص، بصح الوالدين رخفوا على ولادكم اللي ما نجحوش، رخفوا عليهم وصافي. واش يلاه ما نجحتش، درت اللي عليا وما نجحتش، شنو بغيتيني ندير؟ العام الجاي عاودوا عاوتاني. هذا ما كان، هادشي غنهضر فيه فيديو خاص ديال الناس ديال الباك. دابا يا خاي غتعيشوا معايا ال vlog ديالي. شوفوا بعدا شنو لبست. لبست هاد اللقطة هذه في الصفر. شوفوا، كلشي كيقول لي كيجي معاك الصفر. قولوا الحقيقه، جا كيجي معايا الصفر ياك؟ قولوا الحقيقه. وبدلت هادي، درت هاد اللقطات هاد، الصراحة كيعجبوني. صافي، اليوم le look في الصفر. اليوم بديت معكم ال vlog بعدا ملي غدا عندي جوج ديال الامتحانات، كحلتها وخدامه مع 5 ديال العشية ودابا 3. شنو غندير في الحياة ديالي؟ ما عليناش، ما عليناش. دابا غادي نديكم معنا لايزبير باش نتقداو داكشي اللي خاصنا. قولي كي جا الايلاينر. المهم، اليوم غادي نديكم معايا الايزبير، غنمشيو انا وجيهان باش نتقداو شي حاجات خاصينا هكا. غن partager معكم الفطور ديالي، après غنمشيو لواحد البلاصه. المهم شوفوا، غتعيشوا معايا النهار ديالي كيفاش غادي يدوز. بالنسبة للناس اللي باغيين يجيو يقراو في تركيا، راني غنبدا لكم واحد السلسلة جديدة فيها داكشي كامل، الاسئله، داكشي كلشي كلشي كلشي، داكشي غنهضر عليه. انا شدني واحد الفرحة اخرى، هي انه في انستغرام حلوا لي هذيك وصافي، خلينا نتحدثوا شويه، هذيك la chaîne حلوا لي باش ن créer canal. ويلي ويلي ويلي، غنعيش الحياة وغنبقى نتحتت نتحتت. عرفتي شنو؟ دابا انا في الرهاب الاجتماعي المتوسطي، يعني الناس اللي ما كنعرفهمش، مثلا البنات اللي كيهضروا معايا في انستغرام وكذا، فاش كترشق ليا كنشد الحت مع شي بنت وكذا، ولكن البنات الاخرين وكذا ما كنقدرش. مثلا يكون groupe ديال البنات هكا ما كنقدرش عليه، كنبغي ولكن ما كنقدرش، في الرهاب الاجتماعي. مع من نقدر؟ كنقدر مع الناس اللي ما غنعاودش نشوفهم مرة اخرى، مثلا الناس اللي كنتلاقاهم في الزنقة مرة واحده، نضحك معاهم، نلعب، نشط، ولكن ما يبقاش بيناتنا ال contact، سالينا، الله يعاون الله يعاون. عاوتاني الناس اللي في انستغرام، مثلا ندير groupe ولا كذا، ما كنقدرش ما كنقدرش. داكشي علاش غندير لكم الديكتاتوريه في ديك ال canal، غنبقى غير انا نهضر. ولكن ما معليش، غتبقاو تشوفوا معايا اليوميات ديالي كذا، الضحك، النشاط، انا فرحانة انا في ديك ال canal. و commandيت واحد الحاجه، by the way، فاش غتجي غادي ن partagerها معكم، واحد الحاجة زوينة شحال وانا باغاها. المهم ما عليناش. شوفوا الطاقة الطاقويه. دابا غادي نمشيو، اول حاجة غادي نمشيو نتقداو، خليكم معايا. شفتوا البنات، جيت تقدينا وجيت للدار وطرفت التقديه وكلشي، وعاد تفكرت بلي انا ما partagيتش معكم، غن partagerها معكم دابا. واخا طرفت داكشي شوية ولكن ماشي مشكل، it's okay. شوفوا شوفوا البنات، شريت جوج من الحليب، جوج ديال الحليب، وشريت الخبز ديال الزرع ها هو، وشريت البنات هاد ال papier. المهم راني طرفتو، راني كيكونوا فيه ستة هما. المهم شريت هاد ال papier هذا، شريت البيض، هذه كتكون فيها 15 بيضه. سمعتوا شي صوت؟ غير الماكينة خدامه. ولقيت في ايزبيل، لقيت فيه هذا المشماش هذا، شريته حتى هو وقيته دابا الصيف. شنو شريت اخر؟ وشريت البنات الطون لحقاش بغيت نبقى ندير ندي معايا الخدمه. وشريت البنات الفلفله. المهم راه طرفت داكشي على داكشي كيبان لكم بحال هكا. وشريت البنان، غنزيد غير شوية منه فوق ال salade، مايونيز كيعجبني ديال الثومه. شريت البنات غرانولا، ها هي طرفتها déjà، غرانولا ديال الزرع. هذه تقدي تزيديها مثلا مع اليوغورت، تزيدي شوية ديال غرانولا ديال الزرع والبنان وكذا، ولا ديريها مع الحليب. انا ما كتعجبنيش مع الحليب، كتعجبني مع اليوغورت. ها هي، فاش غنصايبها غادي نوريها لكم. المهم ها هي. وشريت les pâtes، شريت les pâtes. انا واحد الانسانة اللي ما عنديش مع les pâtes بزاف، كناكلهم مرة في العام، ولكن. بغيت نبقى ندير des salades صحيين، لحقاش في الخدمة مابقاوش كيعطيونا ماكله زوينه، ولا كيخربقوا علينا. داكشي علاش شريت هاد les pâtes هادي. je pense que ديال الزرع، ما مصوراش فيها زرعه، ولكن je pense que ديال الزرع. ما عرفتش، حيت جاتني لونها، ما عرفتش الصراحه. شوفوا، يا ربي تكون ديال الزرع. صافي البنات، وشريت الماء. صافي، شريت الماء، هادشي اللي شريت. الا سولوني على هادشي بشحال تقام عليا، الناس اللي باغيين يجيو يقراو في تركيا، هادشي تقام عليا ب 1000 ليره، 1100 ليرة اللي هي بالدرهم شي 200 درهم. وشوفوا تبارك الله، الصراحة والله عرفتي 1000 ليرة هي دابا. شوفوا، ولا 1 درهم ولات دايرة 5 الليرات، يعني درهم مغربية وحده تساوي 5 ديال الليرات، يعني هادشي ب 1000 ليرة اللي هي 200 درهم. وشوفوا معايا تبارك الله، 200 درهم شحال شريت بها. وشريت حتى الزيت، حكا باش نوريكم، وشريت الزيت. شوفوا، 200 درهم، شوفوا شحال شريت بها. شريت بها الزيت و les pâtes والبنان والمشماش وثلاثة ديال l'avocat والفلفله والبصله والبيض والخبز والطون واليوغورت والحليب، جوج وجوج ديال الحليب، وشريت الذرة حكا، lingettes، papier toilette، الماء، الخبز ديال الزرع، مايونيز. خوتي راه الصراحة راه ان هذا ماشي 1100 ليرة بالضبط، 1089 ليرة بالضبط اللي هي 215 درهم. شرات لي تبارك الله هاد التقضيه كامل اللي كتشوفوا معايا، هادشي كامل اللي وريتكم. يعني راه ان لهذا من الصباح فاش يلاه فقت ما فطرتش، ما فطرتش. فقت بقيت كندير la cire، دوشت، درت بزاف ديال الحاجات، كنت معوله نمشي لتشارشي، ما مشيتش. ايوا دابا راه عندنا حاشاكم 4 ديال العشيه وانا مازال ما كليت والو، معدتي كضرني. that's why ما عرفتش واش نقاد كرانولا ولا نطيب نيشان ال repas الاولى. طرفت التقديه وداك الشيء، ودابا غادي نصايب ال repas الاولى ديالي اللي هي ياغورت والكرانولا، لحقاش ما بقاش ليا الوقت. دابا 4 وتقريبا ونص وانا خدامه مع 5. so اول وجبة غناكلها هي غرانولا واليوغورت. ما ديروش بحالي، ما تخليوش حتى توليو تلتقطوا في الانفاس ديالكم عاد تنوضوا تاكلوا. لا، كولوا، ديروا des repas، ثلاثة ديال les repas مثلا. انا راه حيت يلاه تقديت، داكشي علاش زعما يلاه تقديت غير قبل شويه. المهم، شنو غناكل؟ شديت غناكل يوغورت، ها هو عندي في الطبسيل اليوغورت. حطيت واحد 6 تقريبا ديال المعلقات ديال اليوغورت، ها هو. غنزيد فوق منه غرانولا، ما غنديرش معلقه، عيني ميزاني، غنزيد شوية هكا ديال الغرانولا فوق اليوغورت. okay، ça y est، نزيد شويه، ça y est. هاد الغرانولا زوينة بال chocolat noir، يعني ما فيهاش السكر. نزيد شوية ديال زبدة الفول السوداني، شوية بزاف ولكن ماشي مشكل، حيت اصلا انا هاد الايامات ما كناكلش مزيان. بسم الله. الملوحه اللي في اليوغورت مع الحلاوة اللي في الجرانولا ما يمكنش. نزيد شوية ديال زبدة الفول السوداني من الفوق. okay، وغنزيد البنان، واحد البنانه طايبه، قلبها طايب مسكين، اخر مراحل الموت ديال البنان، صافي قرب يموت. كيعجبوني انا كتكون البنانه مسكينه قلبها طيب، صافي كتقول كوليني. غنوريكم ال repas كيفاش غتجي، غنوريو المشاهدين ديالنا. يكون معايا، يكون باقيين معايا. صافي، زدت البنان. دابا غادي نزيد، انا غادي نوريكم، دابا غادي نزيد شوية ديال ناسلي، غير واحد شويه. شوفوا انا صافي سكتوا عليا، راني عارفه ماشي صحيه، صافي سكتوا سكتوا. ورا اللهم هادشي ولا نفطر بالتخربيق. غادي نزيد شوية سقيسطه، حيت هادشي كامل اللي هنا ماشي حلو، يعني انا غير الديكور، كنحاول نقنع راسي غير الديكور اخوت الصينيس لي، غير الديكور. صافي، بركة بسمه، بارك عليك. صافي، ياك ما نسيت والو؟ Normalement خصني نزيد حتى بذور الشيا، ولكن نسيتهم وما بقاش الوقت فين نرطبهم. انا غنوريكم ال repas الاولى ديالي كيفاش جات. يا البنات، ال repas الاولى ديالي كيفاش جات: يوغورت مع غرانولا، زبدة فول سوداني، بنان، that's it. صافي. البنات، انا دابا في الخدمة وعرفتو عييت والله. عرفتي يلا خدمت ساعة ونص ويجيني جات الطاقات الداخلية ديالي سالا، بقاو الطاقات الخارجيه. عرفتو دابا انا، المهم الناس اللي تيجيو تبقاو في تركيا، كنبقى نعطيكم هكا معلومات. انا خدامه دابا في واحد الخدمة. كنخدم صراحة full time. شنو كتعني كتخدمي؟ يا full time يا part time. full time يعني كتخدمي يا 8 سوايع يا 9 سوايع، 10 سوايع، يعني من 8 حتى 10 سوايع. و part time كتخدمي يا 6 سوايع يا 5 سوايع بحال هكا. انا حاليا هاد القهوة هذه اللي خدامه فيها، انا خدامه فيها full time، يعني 8 سوايع، كنخدم من 5 العشية حتى ل1 ديال الليل. ولكن ما تخافوش، لحقاش déjà مع ال1 ديال الليل هما كيوصلوكم بالطوموبيل حتى لداركم. صافي، هذا ما كان، حيت انا كندير كابانيش هنايا. صافي، وهادو هما المعلومات اللي خصكم. Bien sûr غندير لكم واحد الفيديو خاص غير بالخدامي في تركيا بالنسبة les étudiants والانواع ديالها ونصائح وداكشي. وصافي، هذا ما كان البنات. ودابا غادي نمشي، دابا عطاونا استراحة ديال الماكله، حق راه الخدامين هنا في تركيا راه كيعطيكم هما الماكله، كتاكلوا عندهم يعني. ولكن انا الصراحة اصلا راه صورت معكم باللي ما غاديش ناكل الماكلة اللي هنا. اصلا قبل ما نخرج من الدار كليت ال repas الاولى راني صورتها معاكم، وبلاتي غناكل وقيله فاش نرجع للدار، غادي نطيب شي حاجة عاوتاني، واخا غنرجع معطلة و retard، ولكن ماشي مشكل حيت يلاه اليوم تقديت. شنو كنت بغيت نقول لكم عاوتاني؟ غدا عندي جوج ديال الامتحانات، ناري، جوج ديال الامتحانات finale. عندنا غدا ال finale، يعني امتحان التالي الاخر كاع. ايوا اختكم ما موجده والو، معاش غنوجد؟ عندي ال finale غدا مع 8 ولا مع 9، انا اليوم مع 4 الصباح. إن للحياة بقية وإن للإنسان رقية، فإن الإنسان إذا لم يحسم نفسه في الدقائق الأخيرة فإن الحياة لا توصف. أجيو أجيو، نديكم معايا ناكلو، ماشي ناكلو، نخرجوا استراحة. شوفوا، سمعوا الحقيقة، هذه هي الحقيقة، هي أنني دابا أنا خارجة في استراحة وما غناكل والو ونصور لكم. اصلا ما يمكنش نوريكم شنو. يلاه جيت هنا في داك شهر العسل، كانوا كيصايبوا لنا ال burgers وداك الشيء، كيعطيونا ماكله زوينه. ايوا صافي، دابا واقيلا جاهم افلاس، ولاو كيطيبوا لينا. نوريكم شنو ولاو كيعطيونا. بقاو شوفوا، كيعطيونا ماكله بحال هادي، paquet فيه les pâtes وفيه الشوربة وفيه واحد بحال ديالنا في المغرب الدنجال معمر بالكفته وداك الشيء بحال هكا. ولكن انا اصلا ما غاديش ناكل دابا حتى الليل، حتى الا كلت هاد الماكلة هادي ما غاديش ناكلها دابا، حيت معاش كليت مع 4، خصني نحسب حتى صيام متقطع، نحسب واحد 6 سوايع ولا عاد ناكل ال repas الثانيه. فهمتوا كيفاش؟ انا غادي نوريكم. ها هي البنات، شوفوا les pâtes وواحد الشوربة مع ديالاش، وهنايا الدجاج بالكفته. ماشي كاع الخدامي كيعطيوكم هاد الماكلات هادو، كاين اللي كيعطيكم الروز، ولكن la plupart كيكونوا بحال هكا، كيعطيكم مثلا شوربه، شي شوربة ديال شي حاجة ومعاها الروز ولا les pâtes ولا البرغل، المهم هكا شي حاجه، ودجاج ولا دجاج مقلي ولا دجاج مرقه ولا دجاج شي حاجة ديال الدجاج بحال هكا. يعني الاكل هنايا كيكون بحال هكا في الخدامي، la plupart ديال الخدامي اللي شفت انا. وهذا راه avantage زوين، هو انكم كتاكلوا عندهم، يعني كتاكلوا هنايا في الخدمه، فهمتوا؟ الا كنتو ما متبعينش نظام صحي، الا كنتو بحالي متبعين نظام صحي وداك الشيء، تقدروا مرة مرة تاكلوا في الخدمه، ولكن la plupart راه خصكم تاكلوا في الدار. واخا كتشوفوا راه هنا كاين اكل متوازن مثلا الا جينا نشوفوا، ولكن انا اصلا ما عنديش مع les pâtes، تكون متوازنة ولا غير متوازنه، انا ما عنديش مع les pâtes. مثلا هكا les pâtes، شوربة صحيه، الدجاج، راه شوية هادشي صحي، ولكن ماشي كل نهار حيت كيكون مزيت واحد شويه. ولكن المهم يعني كتكون الخدمة كتكون فيها الماكله. المهم البنات، في هذه الاستراحة هذه ديال الماكلة عطاونا، المهم عطاونا 20 دقيقه. انا في هاد 20 دقيقة ما غاديش ناكل، غادي نكتب شي حاجات خاصيني غادي نكتبهم. ناري البنات، عرفتي باغا نشري بزاف ديال الحاجات، اقسم بالله شحال خاصني، وناري اللائحة ديال المشتريات ديالي اللي بغا نشري ما كتساليش. شوفوا، اول حاجة اللي ضرورية واللي ننصحكم حتى نتوما بها هي الفيتامين. انا بعدا تقديت، تقداو ماكله صحيه، après الفيتامينات. البنات، انا باغا نشري vitamine D. vitamine D غير شريوه بلا ما تسوي على الطبيب، راه كلنا ناقص عندنا vitamine D، الناس اللي ما كيخرجوش للشمس وداك الشيء. باغا نشري vitamine D، باغا نشري اوميغا 3، B12 و vitamine C. هاد الفيتامينات هما اللي باغا نشري انا. صافي، وباغا نشري شي حاجة اخرى، ولكن هادو زعما ضروريين. الناس، وقيلا غنسالي معكم ال vlog هنايا باش يجي قصير، لحقاش حسب دابا الفيديو وداكشي حاليا واصل شي 18 دقيقة ولا مع 19 دقيقه. المهم انا فاش غنسالي من الخدمه، غنسالي مع 1 ديال الليل، غادي نمشي للدار، غادي ندير skin care، غادي ندوش of course، وغادي ندير skin care ديالي، و après غادي نحفظ، غادي نجلس نحفظ، غندير nuit blanche يمكن، لحقاش مع 9 ديال الصباح عندي امتحان. وصافي، ما غاديش نزيد نطول عليكم. صافي، هذا ما كان، غادي نسالي معكم ال vlog هنايا. المهم كان vlog خفيف ظريف على التقضيه. وجبتكم معايا واحد شوية الخدمة وكذا. غنتلاقى معكم ان شاء الله في vlog الجاي. تهلاو ليا في راسكم و bye bye.